القرآن يوم القيامة يشفع، خاصة البقرة وآل عمران. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: تأتي البقرة وآل عمران يوم القيامة كأنهما غمامتان أو غيايتان أو فرقان من طير صواف، يعني تأتي يوم القيامة لها منظر عجب. قال: تحاجان عن صاحبهما، تحاجان عن الذي كان يقرأهما في الدنيا، تحاجان عن صاحبهما. وقال عليه الصلاة والسلام: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. إذا كان الإنسان يقرأ القرآن يكثر من تلاوته، فإن القلب يمتلئ بالتقوى والإيمان، والنفس تصلح بهذه التلاوة. زد على ذلك أنه كلما ازداد قراءة للقرآن ازداد مصاحبة له. ومن صحب القرآن وقرأه في حله وترحاله، في سفره وإقامته، قرأه قائما وقاعدا ومضطجعا، قرأه في الطائرة، قرأه في القطار، قرأه في الأتوبيس، قرأه في السيارة، قرأه في كل مكان. واليوم من السهولة أن تحمل القرآن كاملا دائما، احمله معك، خزنه في جهازك الذي في يدك، أو احمله معك في مصحف صغير، وكن قارئا للقرآن دائما، فإن القرآن يوم القيامة يأتي شفيعا لأصحابه. اللي كان يقرأ منه في الدنيا يأتي القرآن يوم القيامة يشفع له.